تشي جيفارا أو تشي جيفارا كيف ما يقولوا العرب، هو شخصية العالم كله يعرفها. ناس واجدة حول العالم يتبنوا الفكر متاعه، وفي ناس واجدة تلبس في صورته على التيشيرتات، يحطوا فيه في بوسترات. جزء منهم عارفين شنو قصته وعارفين من هو، لكن أغلب الناس فعلا مش عارفين من جيفارا. هل هو قائد ضحى بكل حاجة عشان المستضعفين، أو هو مجرم وديكتاتور ساهم في دمار كوبا وجزء من أمريكا اللاتينية وسيب وراه تركة من الظلم والقمع وسفك الدماء؟ أنا تو موجود في ألتاغراسيا في الأرجنتين، في البيت اللي ترعرع فيه جيفارا. تشي جيفارا أو زي ما هو اسمه الحقيقي إرنستو جيفارا. عائلة جيفارا كانوا أصحاب أراضي وكانوا أغنياء، وجد والد أمه كان ثاني أغنى رجل في أمريكا اللاتينية. يا سيدي يا أبو السيد، تشي جيفارا كان طالب طب في الأرجنتين. جيفارا اللي حنحكوا عليه اليوم ولد في روزاريو وكبر في مدينة كوردوبا في الشوارع هذه. لكن شنو اللي خلاه يتحول من طالب طب إلى أيقونة ثورية وجهها معروف في كل أنحاء العالم؟ جيفارا صنع البشكليطة هذه اللي تشوفوا فيها، بشكليطة وفيها موتور تعبيها بالبنزينة وتقدر تمشي بها بسرعة. البشكليطة هذه طلع بيها لما كان عمره 19 سنة في رحلة حول الأرجنتين. بدأ فيها من بوينس آيرس، رجال الشمال، مر بكوردوبا، صعد لعند خوخوي فوق، بعدها رجع لمندوزا ورد لبوينس آيرس. هذه لما كان طالب جامعي، وهذه كانت أول رحلة بر له. في رحلته لما مشى لكوردوبا زار الصديقين هذوما اللي درسوا معه في الثانوية. شايفين رحلة البشكليطة زرعت حب السفر والترحال عند تشي جيفارا. بعدها رد للجامعة في الأرجنتين في بوينس آيرس واستمر في دراسة الطب، وبعدها قرر أنه يطلع في رحلة واحدة أخرى. فطلع رحلة مجنونة بالموتو هذا اللي تشوفوا فيه خلفي. الموتو هذا طلع بيه، مشى من الأرجنتين لتشيلي. الموتو متاعه خرب في تشيلي، يوقف رحلته ما وقفش، كمل رحلته هو وصديقه. شوها مشي، تخيلوا مشي على الأقدام من تشيلي عدوا للبيرو. من البيرو مشوا للحدود متاع البيرو والبرازيل وكولومبيا. غادي في الأمازون. كيف يكمل في الأمازون؟ صنع قارب بيده، كمل بالقارب اللي هو صناعة يدوية خلال نهر الأمازون، كمل بيه لعند فوق. بعد الأمازون رد للمشي، كمل مشي لعند فنزويلا. بعد من فنزويلا كمل باتجاه الشمال، خد طيارة لميامي في أمريكا. بعدها لازم يرد يكمل الدراسة متاعته في بوينس آيرس، لأنه وعد أمه أنه لازم يتخرج من كلية الطب. وفعلا تخرج من كلية الطب، لكن الحاجات اللي شافن في رحلته ما قدرش ينساهن. شاف الفقر والظلم في الشوارع. أمريكا اللاتينية كان حالها يشبه لبعض الدول العربية توا، تحكمها النخب اللي تتحكم في الموارد، تحسها استعمار بطريقة حديثة. الثروات وخيرات البلاد للحكام. وأمريكا اليونايتد ستيتس كان عندها نفوذ في دول أمريكا اللاتينية، وكان عندها سيطرة على الأراضي الزراعية اللي تم الاستيلاء عليها من السكان الأصليين زمان. في سنة 53 جيفارا مشى لغواتيمالا وتعرف غادي على الرئيس. في غواتيمالا الرئيس إيربنز حاول أنه يدير قوانين ترد الأراضي الزراعية للناس، وأنه يعوض أصحاب الأراضي بمبالغ مالية، ولكن تم الانقلاب عليه عسكريا بدعم من الاستخبارات الأمريكية CIA. هذا كان في نفس الوقت اللي بدأت فيه الحرب الباردة بين أمريكا وروسيا. في نفس الوقت أمريكا كانت تحاول أنها تمحى أفكار الاشتراكية في أمريكا اللاتينية. وفعلا أمريكا حولت الحكومة اللي مش عاجبتها في غواتيمالا وحطت حكومة واحدة أخرى تلعب بها كيف ما تبي، وتم ترحيل جيفارا للمكسيك. الجيش يحمي في الأراضي ضد الاشتراكية، وبعد الانقلاب هذا الجيش في غواتيمالا على أساس أنه قاعد يحمي في الأراضي ضد الاشتراكية، لكن هو فعليا يحمي في الأراضي لصالح أرباح الشركات العظمى. الأمريكان كانوا يستعملوا في الترهيب من الاشتراكية عشان يقضوا على أي حكومة تعارض مصالح أمريكا. بعد ما تم ترحيله للمكسيك، جيفارا تلاقى مع فيدل كاسترو اللي حتى هو مرحلين للمكسيك ولكن من كوبا. فيدل كاسترو الكوبي الثوري اللي عنده رغبة في تحرير بلاد كوبا اللي وقتها كان يحكمها طاغي اسمه باتيستا. حول كوبا إلى بلاد
يجوها الأجانب الأغنياء للمتعة والقمار ونهب الخيرات، والشعب فقير في ذل. جيفارا ساعد كاسترو أنه يدير ثورة على النظام في كوبا بهدف تحرير البلاد. أسسوا مع بعضهم حركة 26 من جولاي تضم 42 عضو عدوا باتجاه كوبا، مع أول اشتباك مع قوات باتيستا فضل من حركة النضال التابعة لجيفارا وكاسترو 17 فرد فقط. لكن بدأت الناس تنضم لجيفارا وبدأ يحقق في انتصارات. بعض الناس تقول إن إنجازات جيفارا إنه دار معسكرات العمل القسري، تعذيب المعتقلين، ما فيش حرية تعبير. كانت الميليشيا اللي بقيادة جيفارا تقتل أي جاسوس أو دخيل أو منشق، قتل مباشر بدون تردد. وشجع كاسترو خلال حكمه أنه يسمح للروس يحطوا قواعد أسلحة الدمار الشامل في كوبا، وهذه سببت في أزمة مع عدة دول. لكن على الصعيد الآخر وجهة النظر الأخرى تقول أن جيفارا ساعد الفلاحين يبنوا مدارس ومستشفيات، وأشرف على إعادة توزيع الأراضي وحملات تطوعية لمحي الأمية في كوبا، ودرب المتطوعين والمجندين الجدد بطريقة ماهرة، لدرجة أن صحيفة التايمز الأمريكية أطلقت عليه لقب عقل الثورة. جيفارا كانت نهايتها في بوليفيا لما حطت CIA جائزة كبيرة جدا على راسها، خلت أن الجيش البوليفي يقبض على جيفارا لما جيفارا دخل لبوليفيا بهوية مزيفة. جت اللحظة الحين عدم فيها جيفارا. قائد الجيش البوليفي حيعدم جيفارا بطلقتين، واحدة تحت بطنه وواحدة في رجله. قبل ما يعدمه جيفارا قال لك كلمة خلدها التاريخ، قال له أنت حتضرب راجل اضرب بقوة، قال له أنت حتقتل راجل واحد فقط، بما معناه أن جيفارا حيموت، ولكن الثورة والحركة اللي بداها حتستمر للأبد. الكفاح اللي دار جيفارا والثورة متاعته والحركة اللي بداها ألهمت قادة وجدين حول العالم، منهم قادة في الدول العربية، أنهم يديروا حركات وأنهم يأخذوا مناهج ويطبقوهن، في منهم في غير محلهن. لكن في نفس الوقت الحركة اللي بداها جيفارا ألهمت شعوب واجد حول العالم على الكفاح، على الفكر المتمرد، على عدم الرضوخ. بما أن أنا في الأرجنتين سألت بعض الناس في الشارع وهذه كانت ردة فعلهم. El Che es una persona que pudo entender las consecuencias del capitalismo, la desigualdad que genera el sistema, y a través de sus viajes lo pudo palpar, lo pudo sentir, por lo cual llegó a su destino y pudo conocer gente que le mostró el camino para transformar o para luchar a través de una revolución e intentar modificar el sistema desigual que genera el capitalismo. El Che fue como nuestro representante y es como la guía a seguir para lograr en algún momento poder modificar esta injusticia social que genera el capitalismo. I think he gave another point of view, not only in Cuba, I think in all South America, in all Central America, of course. He changed like a little bit the topic of that century against capitalism. Hay muchas cosas que no sabemos en realidad. La historia siempre va a ser mitad transmutada y otra verdad. Entonces, en particular, yo no soy seguidora de Guevara. أنت شنو رأيك الشخصي في جيفارا؟ هل كان بطل ثائر أو كان قائد ظالم دموي سفاح؟